اشتقت لك انا. اشتقت لك كوم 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 كوم. هلا فاتح live يعني اليوم؟ اسا بعدني فتحت live. لا بعد تجيب الزبدية، جيب الزبدية حبيبي. يا عمري يا عمري يا عمري. من حدك؟ اخوي. سلمى شو وضعك؟ الحمد لله تمام، بكندا انا. عن جد؟ وانت رحتي كندا؟ جاي زيارة بس. وانت راجعة؟ كمان يومين. بتنور دبي. انت وين؟ أولت امبارح روحت من دبي. كذابة بس. والله. ولا salt كراميل. بعتلك على Snap اني بدبي. كذاب. بعتلك على Snap ستريكات، يمكن ما فتحتيهم. يا انا بالسنابات انسى والله. اصلا ما كنت حكيتيني اياك بكندا. صح. شو وضعك؟ مشتقت لك. يا عمري وانا والله. شو هالجمال؟ انت الحلوة، انت القمر. لحظة رشروش، خدودك طبيعيات حمر هيك ولا انت حاطة blush عشان افهم؟ لا انا خدودي حمر، بس انا حاطة، اشتريت اليوم اشي ما بعرف شو هو فزيادة، بس انا اذا شفتني بالطبيعة انا خدودي اصلا بتمسك كلها خدودي سخنين. هل كثير حلوات؟ كثير حلوات. تعال نلعب جولة ولا ندخل رباعي؟ يلا ندخل رباعي، زمان ما دخلتش. يبطشوا فيك وتبطش فيهم. يلا. أنا أخلي مسؤوليتي. ما رح أحلى. مين اللي جاب لك؟ مين نجيب لك؟ يا جيب لك إلي باسيل، تعرفه؟ بعرف. يا عمري رشروش، والله العظيم جيت على بالي امبارحة، اقسم بربي. اختي امتى بدي اشوفك؟ ولك خففي اكل، عم بسألك امتى بدي اشوفك؟ بعدك بمونريال؟ بعدني. جاوبني يا ادهم، جاوبني. وصل لك جوابي ولا لا؟ اقتنعت ولا لا؟ امتى بدي اشوفك حبيبة قلبي؟ والله ما بعرف، انت اللي فاضي لي. يا حبيبة قلبي أنا قلت لك كم مرة، قلت لك مرة واثنين وثلاثة. ما أنا بعثت لك يعني الموضوع عندك. يا عم الواتساب بس بدك أنت، لأن قلتي لي الطقس مكأبني، بس تصيف الدنيا بس لحتى لحقك. والله الدنيا ما في. وينه آدم، رد ولا ما رد؟ بعرفك على ساهر، إلي ساهر. طبعا طبعا بعرفه. حبيبي love you حبي، أنا من فانزاتك. حبيب قلبي أنت. لحظة. ساهر، ساهر بيقول له ساهر يعني مرة مرة يعني بس يعني ولا امرأة، ولكن صرت مرأة، بعدني ما صرتش 100%، بس صرت شوي مش كثير. مرة مرة وحلوة كمان. يا عمري روحي يا قديرة، مرة وحلوة عليها طيبة قلب. بس لحتى اقدر افهم. عرفت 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 علي ساهر، بس ليه محافظ على اسمها، على اسمك مثل ما هو؟ ليه ما بتغيريه؟ منشان التوثيق ما يطير. مزبوط. بس ولا فيك عن جد بس فيك. بس شو اسمك الفني؟ صراحة في عندي اسم، بس ما بحب انه اسمه شخصية ساهر هي الشخصية المشهورة، بس طبعا في الي اسم ثاني. انا بدي اسألك سؤال، انا بدي اسألك سؤال عن جد، هيدا السؤال نطلع جولة جيبي رباعي، بس بدي اسألها هالسؤال لأن كتير بهمني اسأله، لأن عن جد هن هيدا السؤال حتحبيه، لأن عندي أصحاب لإلي، أو مش أصحاب يعني معارف لإلي على نفس ال system ماشيين، عبالي أعرف ليه. Ask me. طيب رح جيب حدا رابع من عندك ورح أسأل السؤال ليش لما الواحد يتحول بيصير مرة، ليش في منكم بتحافظوا على اسمكم كشاب حتى لو انتم نسوان؟ وانتبهي، ما خص التوثيق، ما خص اي شيء، شخصية ساهر هي اللي انشهرت، بس انه ايه شخصيتي ال private الثانية ما بدي الناس يعرفوا من هي، ما بدي يعرفوا الاسم، ما بدي الاسم ينذكر كثير باللايفات او على حساباتي. خلص اسمي ساهر، ما في داعي يعرفوا شو انا عملت. شباب الجولة. هو انا عم بسال هيدا السؤال، حاعطيكم sample بس ل makeup artist معروف عنا بلبنان، مثلا سامر برايتا. برافو عليك يا عبود، يقبرني ربك. بس انت معروف وطبعاً في يعني. غيره بموت مو على صرت مثلا سامر كان في غير اسمه من زليار السنة، هو بحب اسمه هيك وما بحب ينعطال يتعيط له غير هيك، وبصفة الذكر. سبحان الله. عبالي طب انت شو رايك الي؟ انت شو رايك؟ انا مع التحول الكامل يعني. لا كاسم. ايه تغيروا تغيروا تغيروا، ليش لا؟ تغيروا تغيروا، ننطلق باسم جديد بيشبهها، الا اذا يعتبر part منها بتحبه وما بدها تتخلى عنه، which is كمان. إلي اسمع، ساهر، ساهر شخصية اللي كثير، ساهر عملت، هي ساهر هي اللي عملت هذيك الشخصية أصلا. فأنا كثير بحب ساهر ومتعلقة بساهر، والناس حبت ساهر أكثر. ايه لأسهر. شفت شو عم بقول لك هلا؟ شفت؟ ايه سبحان الله، ما بده يتخلى. بحبوا ساهر لأنه اللي انشهر هو ساهر. وكمان إشي للمعلومات، أنا كثير أشخاص بيقولوا لي إنه أنا بعد ما عملت عمليات تجميل بطلت الشخصية الكوميدية اللي كنت زمان. أنا كثير كنت أضحك الناس وكنت أعمل كثير فيديوهات على اليوتيوب، فبعد ما صار عندي الجمال وعمليات التجميل صرت أحس إنه راحت هذيك الشخصية، مع إنه بشتاق لها بس بعرفش كيف أرجعها. يقبرني ربك، ما أنا قلت إيه كمان في داني كمان بحبوا تحكي هيك. لا داني، لا داني عادي، داني بحب تحكي. نفتح ال double. يلا سكروا ال target يا عمري، ركزوا لي على الجولة. يا عمري حياتي رح اعمل لك follow ساهر. ايه اعمل لك follow. I love you. طيب ساهر، انت شو باقي لك عشان تقلب 100% بنت؟ كثير اشياء. خلص بلا هالاسئلة هلا، خلص جاوبتوا اللي بدي اياه هلا. هول اسئلة كلاسيكيات هلا. لا سؤال منطقي يا رشروش، سؤال منطقي. يلي هو شو سؤالك؟ هو هلا هي بتجاوب، بس شو سؤالك؟ شو باقي له؟ اسمع، شخر لها، شخر لها، شخري لها. ما بتخلص رشروش. okay يلا ركزوا لي على الجولة. double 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 double. ثابت عم يدعم يا جدعان يا عمري. يلا ركزوا لي على ال double. جولة ولا؟ guys كبسوا على الشاشة. ركزوا لي، ما تجرسونا، طالعين معنا ناس أول مرة. بتعرفوني لما يكون في أول مرة يعني هيدي ضيافة، ما بنحب نتبهدل بضيافاتنا. برافو عليكم. يلا يا عمريز، يلا يا قلبيز. ليث، من وين عم تحكينا؟ من سوريا. حبيب قلبي، مبروك مبروك، فتحوا لكم الهيدا العقوبات، بطل في عقوبات. صح، الله يبارك فيك. مبروك رشروش كمان. يبارك بعمرك يا يلا قلبي. جاييكم المليارات بس 6 يا رب. اشهر. يلا بس يلا عبوا، بس عبوا فلوس. بس يلا ال double ال double ال double. guys افتحوا ال double. رشروش، شو ناوي تعملي مشروع بالبلد؟ قوي سؤالك. عم بقول لك شو ناوي تعملي مشروع بالبلد اذا هدي الوضع؟ مطعم. عليه لإلي عم نحكي، عم تحكي. والله اكثر شيء شغال بالشام بس المطاعم. على الدور بتفوتي. برافو عليك يا قديرة، إذا عملتي مطعم. جوك. طبعا. برافو عليك. ليكي أكلتي poutine هون بمونريال؟ بتحب ال poutine؟ أكلته بس ما حبيته، يعني مش هالشي ال wow. أنا بموت فيها. والله. شو حبيتي أكثر شي هون؟ يا الكنواكي عندهم لحمة ما بتفهم. يلا بنروح لهونيك. شي wow. أنا مسافرة بعد كم من يوم baby. بدك بكره شوفك؟ لحظة، انتم ما التقيتوا؟ مش فاهمة. تخيل صار لي شهرين بدك بكره بالبلد. شوفك؟ يلا بكره. على الأكيد ولا شو؟ على الأكيد baby. بكره أنا أكيد بعد بالواتساب الظهر. لأنك مفصومة. إيه. أنا أنا يا ريتني معكم. يلا أهلا وسهلا. بس أرجع. وينك أنت هلا؟ أنا ب البيت. وين ها؟ أنا؟ أنا بفلسطين. البيت. شو؟ أنا بفلسطين. يي دخيل قلبكم، أنا حبايب قلبي أنتم من جوا. يا عمري. يا حبايب قلبي أنتم، الله يصبركم يا رب. أنا حاليا والنصر قريب. أنا موجودة حاليا بالجولان. الجولان المحتل، ما بعرف إذا بتعرف وين. أنت من الجولان يعني؟ yes. يعني سورية. من السويدا. يقبرني. من السويدة كمان. لا مش يا عمري thank نقطة ضعف أنا سوريين. يلا خسرنا. جولة تانية، جولة تانية، ما.